السلام عليكم الحباب، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم غادي ندير لكم promotion شابه ان شاء الله. La Clio 5 RS Line هادي اللي فيها la couleur هادي جاية top، la bleue هادي. هادي كنت قلت لكم 462 مليون، غادي نحسبها لكم من الاخر 457 مليون. L'auto راهي جديدة خوتي. Citroën Berlingo هذا كنت قلت لكم من قبل 557، اللي يديه غادي نحسبه له 548 مليون. L'auto راهي جديدة خوتي ما شاء الله. نروحو نشوفو ال Citroën Jumpy هذا، هذه راهي سيارة عائلية، سيارة جديدة راهي بسم الله ما شاء الله خوتي كما راكم تشوفوا فيها. هذه غادي نديرو لها 700 مليون، 700 مليون. كي يجي حبيبنا لهنا حاجة باينة غادي نزيد نريقلها في السومه، و l'auto تستاهل le prix هذا خوتي، راهي صافية وجديدة و le prix كاع تاع الوطا هادو راهم raisonnables. مرحبا بكم خوتي، غادي نخلي التليفون اللي خصها اي معلومة والله يتصل بينا. مرحبا بكم. اليوم جبت لكم مجموعة من السيارات multimarques هادو كيما راكم تشوفوا خوتي، كل وحده والماركه نتاعها. نبداو ب la nouvelle 3008 la GT. هادي la GT راهي مجموله من les options، سيارة شابه بزاف. L'année نتاعها 2021 ماشية 10000 كيلومتر. L'auto جديدة كانت sur cale ما كانتش تمشي خلاص. هادي راهي l'essence مجاهد خوتي، باقي لها 3 mois تصفى كيما راكم تشوفوا خوتي. Le prix نتاعها 710، 710 مليون ان شاء الله. هادي GX 3 2024 0 كيلومتر ماهيش ماشية خلاص. سيارة جديدة فيها ال salon cuir، فيها l'écran tactile كبير، فيها الكاميرا، سيارة شابه بزاف. Le prix نتاعها 290 مليون. ارواح خويا تركب l'auto 2024 290 مليون. Peugeot Partner Rifter 2022 ماشي 54000 كيلومتر، المجمول من les options كاع هذا راه فيه كلش. Le prix نتاعها 535 مليون، carte grise صافية. La nouvelle Mégane 4 جديدة خاوتي شابه بزاف. L'auto هادي راهي moins 3 ans، l'auto نقية جديدة، فيها ال moteur essence 115 chevaux. La tôle نتاعها شابه بزاف خاوتي، ما بيها والو كيما راكم تشوفوا. Le prix نتاعها تاني شباب، هادي كانت dépasser 400 مليون، اللي يديها نحسبها له 390 مليون، 390 مليون. ال Fiat Titano خاوتي جديد 2024 0 كيلومتر، le prix نتاعها 485 خاوتي، ومرحبا بكم كامل. اليوم جبت لكم السيارة هذه، السيارة هذه راهي معروفة، la nouvelle Peugeot 208. L'auto هذه راهي جديدة شابه بزاف، فيها les feux avant full LED، فيها ال xénon، فيها les rétroviseurs في ال noir وزين rabattables. شوفوا la tôle نتاعها خاوتي، سيارة بسم الله ما شاء الله، اللي تكتب له غادي يدي l'auto شابه ان شاء الله. مرحبا بكم خاوتي وربي يرزقكم كامل ان شاء الله. فيها les feux arrière تاني جايين في ال LED، جاية style شباب في l'arrière نتاعها، جاي top كيما راكم تشوفوا خاوتي. اللي يديها تاني غادي ندير له سومه شابه. هادي le prix نتاعها يدير 440 مليون، 435. انا اللي يديها غادي نحسبها له 428، 428. و l'auto جديدة ما بها والو، كلشي فيها مريقل. شوفوها من الداخل. الكراسة نتاعها جايين شابين بزاف، فيها l'écran tactile كبير، bouton start stop، الكاميرا HD، climatiseur digital، ال volant تاعها multifonction. L'auto راهي pleine d'options خاوتي، مرحبا بكم. اليوم جبت لكم la nouvelle 208. هذه راهي Allure، كي تشوفها الله يبارك ب les options تاعها كامل تحسبها la GT. L'auto جديدة toute neuve كيما راكم تشوفوا فيها، فيها واحد les jantes d'alliage gris cerise شابين بزاف. La tôle نتاعها شابه خاوتي كيما راكم تشوفوا، جديدة الله يبارك. L'auto هذه راهي moins de 3 ans، l'année تاعها 2021، ماشية 28000 كيلومتر، و même le prix نتاعها raisonnable بزاف ان شاء الله. هذه تقدر تلقاها ب 330 مليون، 320 مليون، 310 مليون، normal عادي تلقاها بالسومه هذه. انا اللي يديها غادي نحسبها له même pas 300، ماشي même pas 300 مليون، نقدر نحسبها لك 290 مليون. و l'auto كيما راكم تشوفوا خاوتي جديدة الله يبارك، كل شيء فيها ما شاء الله. L'auto قاعدة جديدة، تشوفوها من الداخل، فيها l'écran tactile تاعها شباب زي كبير، ال volant multifonction، climatiseur digital، كل شيء شباب خاوتي. مرحبا بكم. اليوم جبت لكم السيارة هذه راهي جديدة toute neuve الله يبارك، فيها واحد la calandre شابة بزاف، les feux avant تاعها في ال LED، فيها الكزينو. السيارة هذه راهي مجمولة من كلش، les jantes alliage تاعها في ال noir، les rétroviseurs في ال doré d'origine هادو، la couleur تاعها تاني شابة بزاف gris nardo، la couleur هذه مطلوبة مطلوبة بقوة la couleur هذه. Les feux arrière تاني جايين في ال LED. السيارة هذه سيارة عائلية، سيارة ما شاء الله واسعة بزاف وجديدة الله يبارك. السيارة هذه راهم يحكي اللي يحسب فيها le prix 590، 580، كاين اللي يحسب فيها حتى 600 مليون. انا اللي يديها غادي نحسبها ل 565، وكي يجي عندي خويا هنايا bien sûr غادي نزيد نريقلها شوية، هذه حاجة باينة من طبيعة الحال. L'auto جديدة خاوتي كيما راكم تشوفوا، مازالها في النيلو تاعها، وهذه راهي pleine d'options، فيها الكاميرا 360 degrés، climatiseur digital، boîte de vitesses automatique، moteur 1.5 115 chevaux، فيها ال bouton start stop main libre، ال volant تاعها multifonction.